السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندي موضوع مهم خلاص، نتمنى ما تخرجوش من الفيديو، اصبروا شوية، شوفوه ومن بعد اخرجوا على رواحكم. شوف، عندي هنا les puces، la puce تاعنا تاع الجزائر و la puce هذه تاع ليبيا. صراحة هذا موضوع حبيت نبارطاجيه، يعني la puce هذه تاعهم ام يقولوا لها هما المدار، وحنا نقولوا la puce. يعني حب الموضوع هذا عجبني، حابة نبارطاجيه الشركات تاع الاتصالات الكل. من فضلكم، احنا la puce تاعنا كبيره، شوفوا تاع الاخوة الليبية يعني صغيرة ما شاء الله، وفيها هذا الكتاب فيه كل المعلومات وظريفه صغيره، على عكس تاعنا احنا. وعلاه ما ديرولناش كيما هكا؟ بارطاجيو لنا هذا الفيديو من فضلكم، من فضلكم. شوفوا كيفاه يعني، وشوفوا تاعنا احنا كيفاه كبيرة كبيرة، يعني حتى تحطها في porte-monnaie، تحطها في ال sac، كبيرة علينا، كبيرة بزاف. مهم فرق بينها وبين تاع ليبيا، ماذا بينا تصغروا لنا فيها. بارطاجونا الفيديو من فضلكم، بارطاجوهن خلي يوصل الاتصالات. يعني هذه صغيرة في كل حاجة صغيرة، même هذه وهذه صغار، هذه تاع ليبيا وهذه تاعنا تاع الجزائر. ماذا بينا احنا كي نشوفوا حاجة إيجابية كيما هكا نحبوها تتحقق في بلادنا، النصف تاعها تقريبا، نصف تاعها. شوفوا كيفاه، ماذا بينا نحبوها تتحقق في بلادنا. مثلا هذه تاعنا تاع، مثلا هذه تاع ليبيا، ها انا كمرأة نحب نحطها في sac ولا في porte-monnaie. شوفوا كيفاه، ها في ال porte-monnaie تقريبا، هاي صغيرة خلاص في ال porte-monnaie، ها حطيتها في ال porte-monnaie، عكس هذه تاعنا احنا عكسها. شوفوا كي نحطها في ال porte-monnaie كيفاه تجيني خارجة، شوفوا كيفاه خارجة، حتى نحب نغلق ما يتغلقش، ها ما يلحقش. شفتوا كيفاه؟ حتى نحب نغلق ال porte-monnaie ما يتغلقليش، على عكس هذه تاع الليبيين. ماذا بينا احنا نديو الافكار المليحه ونطبقوها في بلادنا في الجزائر. هاي تغلقت بكل سهولة، يعني ما شاء الله عجبتني، روعه روعه. ها شوفوا كي نحطوها، حتى كي نحطوها تبان جزء منها. مش بارطاجيو لنا الفيديو، بارطاجيوه لنا، بارطاجوه لنا. الى اللقاء، سلام.